سلام الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راح نخلي لكم تيك توك تاعي، استرجعته وأخيرا. تيك توك للفايدة مش تيك توك للتهريج. يلا هذا هو، بعد هاد story تصيبوه، نلقاكم تما إن شاء الله. سلام، ألف تحية، حافظوا على صحتكم وسلامتكم.